هاي جايز، اليوم بدي احكي لكم عن موقف صار لي في الباص وكتير ازعجني لدرجة اني لازم احكي لكم اياه. بس يلا خلينا ندخل في القصة. كلنا بيصير معنا مواقف واشياء بالباص. للناس اللي بيستخدموا المواصلات العامة ما بيسوقوا زيي، اللي بيطلع لك ريحة اكل بتوصل لاخر العالم، واللي صوت الاغاني معلي لاخر اشي ومش سائل في اللي حواليه، لدرجة حتى اللي ما بسمع بيصير يسمع، وغيرها كتير. بس قصة اليوم صراحة هي مش كتير مختلفة، بس كتير عملالي أزمة مو طبيعية. يوم من الأيام طالع على الكلية، عندي كلاس صباحي الساعة 7:30 الصبح، والواحد لسه مش طايق حاله. طبعا هذا الباص أكتر واحد ما بحبه. ليش؟ لأنه بيكون عليه طابور عالمي، اللي رايح على الشغل واللي عنده كلاس بدري زيي، ما علينا كلكم، واللي راح يصير كوم تاني. أخيرا إجا الباص وطلعت روحي وأنا واقفة، لأني بحب أوقف بدري عشان ألاقي لي مكان فاضي. المهم دخلت الباص وبدأت عملية المسح عن مقعدين فاضيين، لأني ما بحب حد يقعد جنبي. بس طبعا إذا ما في أماكن للناس بخليهم يقعدوا، ولا شو يعني؟ مش راح أخليهم واقفين. يسار يمين، يس، لقيت مقعدين جنب بعض فاضيين قبل الأخير. رحت قعدت وما ضل ناس كتير وراي، كلهم قعدوا. الحمد لله خلصت المهمة الصباحية اليومية. فجأة واحد جاي متأخر، رجال طول بعض ما شاء الله يخزي العين، ضل يمشي وأنا مش راضي أطلع عيني بعين عشان ما يجي يقعد جنبي. ولكن تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن على قولتهم، ترك كل المقاعد الفاضية اللي قدامي وجاء قاعد جنبي. عاد أنا ما بحب حد يقعد جنبي، لا ورجال كمان. فصار وضعي ملزقة بالشباك. مش الباص، مرت 5 دقايق ويا حبيبي حضرته ما أفطر بالبيت، وحبكت يفطر هالقيت. طلع لك المعلم سندويشة المش عارفة إيش هي اللي لفها في قصدير. ليش قصدير؟ ما في إشي تاني؟ بس على القليل الحمد لله طلعت جبنة، مش ريحة إشي بتخنق البني آدم. مشيت له إياها، بس صار ياكل بصوت عالي. أكتر صوت بكره بحياتي. مسكت حالي بالعافية وأهدي نفسي. خلص كلها نص ساعة يا بنتي، وهو ولا على باله، ماخذ راحته وبياكل. ما صدقت أوصل على المحطة وأشجر بسرعة الضوء. بعد عن الموقف هاد، كل ما يكون عندي باص صباحي بوقف بالطابور، بتطلع وراي قدامي يمين يسار، وبعد كل مرة اكتشفت إنه ما بياخد غير موعد هذا الباص. قررت أسوي خطة. صرت كل مرة أسوي مسح عشان أتأكد إجا ولا لا، ولسه مهمة المسح شغالة. بطلع على الدور الثاني من الباص وبلاقي مقاعد حبايبي فاضيين. مش كل مرة بدي أمشيله الموضوع، يعني الواحد صاحي بدري مش رايق لناس زي هيك. صرت أقعد على المقعد اللي على الطرف عشان ما يجي يقعد جنبي، لأنه دايما متأخر. إذا في بنت ولا مرة بحترم حالي وبقعد جنب الشباك عشان يقعدوا، بس بأغلب المرات بضل الكرسي اللي جنبي فاضي وما حدا بيجي. نرجع للقصة. قعدت على الطرف وضليت أطلع بطرف عيني، إجا ما إجا. صراحة مش عارفة ليش شغلة حالي بهاي القصة، بس عن جد مش مروقة حدا يزعجني من صباحية رب. قرر حضرة جنابه يظهر كالعادة آخر واحد، بس خلص ما في تيجي. خطتي ضلت مستمرة، وقعدت على الطرف وعملت حالي مش شايفة حدا. يس، نجحت الخطة. ما قعد جنبي، بس المشكلة قاعد بالكرسي اللي على يميني بالجهة الثانية. وليش بحب يقعد آخر شي حتى ما يكون مليان الباص وفي كراسي فاضية قدام؟ ليش ما بيروح يقعد هناك؟ بتحس عن جد عنده عشق يقعد جنب حدا، بس في آخر مقاعد في الباص مش اللي قدام. طبعا أنا ما بعمل هيك كل مرة بركب فيها مواصلة، بس اللي في هذا الموعد خاصة تبع الباص، لأني من كتر المسح حفظت الناس اللي بيركبوا، وعارفة مين اللي صوت أغانيه أعلى من الديسكو وغيره. يعني صراحة الواحد لازم يفكر ويحط نفسه بمكان الناس التانيين، خصوصا إذا بمكان محدود زي الباص. إذا مريتوا بقصص زي هيك أو غيرها بالمواصلات العامة، احكوا لي إياهم بالكومنت سيكشن، خلونا نقرأ قصص فيها أكشن شوي. وبهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتشاركوا الفيديو مع أصحابكم اللي بيمروا بمواقف زي هيك، ونشوفكم فيديوهات تانية. باي باي.